الساحل ايش سوت فيه؟ بالضبط. ملعب الساحل. لوحة اسمه ولي ست العهد الشيخ سنين. نواف بالشباب عادي يا جماعة انتقاد علي عادي. مقصيد. 6 سنين انطق انا بتويتر بالاعلام السبب في كله. ايقاف علي مقصيد. ابو سعود، انا طلع ويانا بتوجه الكلمة مو متعلمين عزيز الانتقاد. هو شو اسمه ديوان كويتاوي. يا اخوان، انا اخوكم مطلق العازمي، انا اتشرف اني اتعلم من الاداريين اللي عندكم، اولهم على راسهم خالد الغانم. انا للامانة اتاسف هالكلام لكم، انتم اضافه وانتم افضل نادي بالكويت اداريا. ترى احنا ما قلنا شيء، احنا قلنا خطا، اذا هو صدق متدخل خطا اللي شفناه وفق اللي شفناه. ليش التشنج هذا؟ دخلتوا فينا، استهزأتوا فينا، رجال لاعب من المتى، خلني انا لكن رضا معرفي. يعني يا اخوي عادل، انت رجل عقلاني ورجل اداري ناجح، ما يصير تقول اللي على يمينك هذا والكلام هذا. يا اخوي عادل، انا اخوك وانت تعرف قدرك عندي. يا جماعة خلونا اكبر من هالامور، عادي انتقدك وانت تنتقدني، ما يصير هذا منو؟ انت يا اخوي قايد العدواني مسيت عليهم كلهم بالخير، وهذا اللي ما اعرفه. ترى انا ما زعلت منها والله، عادي عندي والقلب ابيض وانا اخوك. انت قاعد تعيدها الحين 50 مرة، ما زعلت منها. لا حرام والله، هذا هو. 50 مرة أنا قلتها الحين. انا قلتها، شوف طلعت مني، قلت لا حرام ماني زعلان والله. شفت اساءتك لي انا مسامح.